في ناس طبعا النهارده مستغربه بدايه الفيديو، لاني دايما بصور في الاستوديو. فطبعا زي ما عرفت من عنوان الفيديو ان الورشه بتاعت المعهد، الورشه المجانيه طبعا فتحت، وكان لازم اعمل الفيديو ده. وانا بقيت اكسل ان انا اصور في الاستوديو عشان في ثانويه عامه وكده ونازل طالع وبتاع. قلت النهارده حتى لو المقدمه وهتبقى اعرف بس، حتى عشان ما اكسلش ابقى ملزم بالفيديو ان انا اخد التصوير ده والشوتات اللي انا خدتها دي عشان ما اكسلش ويصعب عليا الفيديو. نبدا طبعا في الموضوع. مبدئيا كده في ناس كتير في الفتره الاخيره بعتت لي عايزه ورش تمثيل تبدا من 1000 جنيه 500 جنيه، عايزه ايه احسن ورش تمثيل؟ ورش تمثيل مش غاليه. في ناس عايزه تقدم من المعهد وشايفين يعملوا ايه، ففرصه جميله جدا. في ورشه اكيد طبعا معظم الناس عارفاها وفي ناس مش عارفاها، اسمها الورشه المجانيه، ودي هتبدا من يوم 17 مايو لحد 21 مايو، يعني 5 ايام. طيب الورشه دي بتعمل ايه؟ الورشه دي بتاهلك انك تخش المعهد. طيب الورشه دي في ناس دخلوا، معظم الطلاب اللي بيدخلوا فهم بيبقوا من الورشه المجانيه. تخيل انت بتخش الورشه المجانيه بتقعد معاهم فتره، بس بعد كده بتتقبل وما بتدفعش ولا جنيه. مع ناس شاطره جدا، يعني استاذ مبارك، استاذ محمد هاني، محمد نبيل، ناس معروفه جدا طبعا، وفيهم ناس كانوا بيدربوا في الدوم معروفين جدا. وغير كده هم ليهم ورش خاصه بيهم بره، اقل ورشه فيهم بتبقى ب 5000 جنيه. انك تاخد ورشه معاهم بالمبلغ ده دي حاجه كويسه جدا. المبلغ ده اللي هو ايه؟ مفيش مبلغ، صفر. انت بس بتروح بمجهودك وشطارتك لو اتقبلت. تمام. دي كانت المقدمه كلها ان احنا هنبدا في الفيديو ده. هيبقى فيه ايه بقى؟ هنتكلم في التفاصيل كلها. زي ما قلنا الايام هي تبدا من 17 مايو لحد 21، فهي كده هتكون 5 ايام، وهتكون المقابله من 11 الصبح لحد 7 بالليل. فدي كانت مقدمه. ان شاء الله اول ما اطلع اكمل بقيه الفيديو في الاستوديو، وهو التفاصيل كلها بقى، يعني التفاصيل بأدق التفاصيل. يلا بينا. طبعا رجعنا للجزء اللي قلنا هنصوره في الاستوديو، واسف لو انا كنت بدات الفلوج بره، او انا كنت ناوي اصور فلوج بس ما كملتوش للاسف، وقلت لا هكمل في الاستوديو. بس حبيت اشارك او نبدا ندي فكره عن الفلوج اللي احنا ممكن الفتره الجايه نعمل فلوجات كتير. كنت حاسسها حاجه ممتعه، بس للاسف ما كملتوش اللي كان عندي مشوار وما لحقتش اكمله، فعملت المقدمه وقلت هنكمل بقيته في الاستوديو. يلا بينا، مش عايزين نصور مقدمه تاني. احنا طبعا عرفنا هنعمل ايه في الفيديو، فهنكمل على طول وهنقول ايه اللي هيحصل في الورشه النهارده. الفيديو يبقى ممتع لان ايه؟ متقسم وسهل جدا وحلو جدا، وهيفيدك جدا لو انت فعلا كنت عايز تقدم في ورشه ومش معاك فلوس وعايز ورشه مجانيه، ومش بس انت مش عايز تخش المعهد، هتفيدك، ممكن تروحها هتقدم في المعهد، فدي احسن ورشه. هتقولي طب احسن ورشه ليه؟ هنعرف طبعا وهنتكلم كل ده في الفيديو. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو ما كنتش مشترك. يلا بينا. مبدئيا كده اول حاجه هنتكلمها ايه هي الورشه المجانيه. الورشه المجانيه هي ورشه انها السنه دي السنه الثامنه ليها. بيتهيألي الورشه دي من 2016 بتعملها مجموعه من شباب، او يعني من ناس تقيله جدا في مجال التمثيل، منهم كان بيدربوا في مجال الدوم، ومنهم بيدرب وشغالين كاستنج دايركتور، وناس مهمه جدا يعني. تمام. مبدئيا كده عايزين نعرف اول حاجه هنعمل ايه في الورشه دي. انت البروجرام اللي هيتم، اول حاجه نعرف هنعمل ايه في الورشه دي. مبدئيا كده هم يدربوك على كذا حاجه. اول حاجه وهي تدريبات اعداد الممثل، بيعدوك كممثل. 2 تدريبات على الغنى والتمثيل. 3 بيدربوك على المشهد اللي هتعمله في المعهد، اذا كان لو انت كنت رايح الورشه المجانيه عشان تقدم في المعهد. معظم الناس اللي بتبقى رايحاها بتبقى رايحه عشان هتقدم في المعهد. بيدربوك على المشهد اللغه العاميه ومشهد اللغه الفصحى. يبقى كده خلصنا اول جزء من الفيديو، وهو هتعلم ايه في الورشه. زي ما قلنا اعداد ممثل، غنى وتمثيل، وبيجهزوك للمشهد. دي كانت اول حاجه. الحاجه الثانيه واللي انا ممكن اكون غلطت بيها في اول الفيديو، وقلت لو انت مش هتقدم في المعهد عايز تدخلها، لكن للاسف اكتشفت او لما اتكلمت مع كذا حد دخل الورشه، وفي ناس هنا من القناه بالظبط، وفي ناس جدا صحابي جدا دخلوها، وفي ناس كانوا في القناه هنا وبرضه دخلوا الورشه. مبدئيا كده لا، انت تخش الورشه لو انت هتخش المعهد. طب تمام،
طب الورشه دي هتبقى معموله لمين؟ يعني الفئات ايه اللي هتقدم فيها؟ مبدئيا كده الورشه معموله لكل الفئات اللي في المعهد. طب ايه الفئات اللي في المعهد دي؟ اول فئه طبعا وهي فئه لو انت طالب هتبقى النظام المعتمد اللي هو من غير فلوس او بفلوس بس فلوس قليله. وتاني حاجه النظام الموازي، برضه ان انت تقدم موازي تقدر تقدم فيها. ايه الموازي ده؟ الموازي ده اللي هو بتدفع زي معهد خاص بس لو عايز تخش معهد وانت عديت السن فتبدا دي. تاني حاجه ذوي الاحتياجات الخاصه برضو يتقدموا للورشه لو عايزين يتقدموا. وتاني حاجه معهد فنون بالمسرحيه بالاسكندريه لو انت تقدم فيه برضو تقدر تشترك في الورشه دي. وخامس حاجه واخر حاجه وهي الوافدين من خارج مصر. يبقى زي ما قلنا دخول الورشه فقط اللي هيقدموا في المعهد، دي الفئات اللي هيقدموا بس. تعرف انه في سنة 22 بس دخلوا 28 طالب معتمد، يعني اللي هو بفلوس ورمزية المعهد، ويدخلوا طبعا كمان في النظام الموازي اكتر من 28 دخلوا بالظبط 33 طالب، يعني اجمالي 61 طالب دخلوا من الورشة المجانية. تخيل الورشة المجانية بس مدخلة 61 طالب. يعني الورشه نسبه نجاحها نسبه كبيره جدا، ونسبه نجاحك انك تخش المعهد بجد لو دخلت الورشه دي بنسبه كبيره. طب مواعيد الورشه هتبقى امتى؟ مواعيد الورشه هتبدا زي ما قلنا في اول الفيديو، هتبدا من 17 مايو، هتقعد 5 ايام، 17 18 19 20 21 مايو، يعني الورشه هتقعد 5 ايام. الورشه بتبقى من الساعه 11 صباحا، المقابلات بتبقى من الساعه 11 صباحا لحد الساعه 7 مساء، والاولويه طبعا بيبقى اللي جاي قبل التاني. تمام. طيب يا ترى هروح ازاي او هركب ايه؟ مبدئيا كده هي اقرب محطه مترو ليها الدقي، هي موجوده في الدقي، بس انت بتنزل محطه البحوث وهتلاقيني تحت في صندوق الوصف كاتب لك العنوان بالظبط، او العنوان اهو ظهر لك على الشاشه بالتفصيل، وهبقى اسيبه لك تحت في صندوق الوصف عشان لو عايز تعمل نسخ وتسيبه عندك على الواتساب او اي حاجه عشان ما تطفش. بالنسبه للاولاد اللي في ثالثه ثانوي طبعا ما ننساهمش، انت تقدر تقدم في الورشه بس بعد ما تخلص امتحاناتك، مفيش اي مشكله، مش هيأثر عليك. طب يا ترى الورشه هتبدا امتى؟ الورشه هتبدا بالظبط في شهر 7، يعني لسه فاضل اكتر من شهرين. طبعا بيبداوا يفرزوا ويشوفوا مين اللي كسب، فالموضوع بياخد وقت كتير، وهيبدا من شهر 5 بس هم يبداوا في شهر 7. هنروح كام مره في الاسبوع؟ بيتهيألي بيبقى من 3 ل 4 مرات في الاسبوع، وبيزيد اكتر كل ما تبقوا داخلين على الامتحان. طيب احضر ايه وانا رايح او اعمل ايه او اي حاجه؟ لو تعرف تحضر مشهد حضر، لو مش هتعرف برضو ما تحضرش. فعلا لو مش عارف ما حضرش بالظبط. هم منزلين كده في البوست اللي منزلينه المقابله هتبقى عباره عن دردشه بسيطه، تقعد مع احد من المتدربين، هتقعد معاهم الناس اللي بيدربوا هيتكلموا معاك شويه. لازم طبعا هتقدم مشهد، لو انت مش عارف تحفظ مشهد روح لهم، هم هناك هيدوك مشهد ان شاء الله حتى لو تقراه بس قدامهم، مش دي الازمه. تمام. حاجات تانية هتستفيدها غير انك هتتدرب في الورشه. مبدئيا كده هتعمل علاقات مع ناس، وهتعرف صحاب جديده، وهتعرف ناس حتى لو انت لا قدر الله ما قابلتش في المعهد او اترفضت في الورشه، من الانترفيو مع قاعده مع الناس وكده تقدر تعرف على الناس، تعرف على ده وانت اشتغلت ايه وانت عملت ايه وانا اشتغلت ايه ورحت فين وعايز اعمل ايه وكده. تبدا تاخد ارقام الناس ويكلموك وتكلمهم، ممكن يطلبوك في عروض وممكن انت تطلبهم في عروض. فالورشه مهمه جدا ايا كان انك تشتغل وتمثل فيها او انك تبدا تعمل علاقات، لان ده بجد هو بعد كده اللي يبدا يشغلك ويبدا يجيبوك تمثل في المعهد. حتى لو انت مش طالب بشطارتك تقدر تمثل حتى من العلاقات. بس كده وبكده نكون خلصنا الفيديو. لو عجبك الفيديو واستفدت ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو ما كنتش مشترك. مع السلامة.